السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الفخاد نتاع الدجاج rôti معمرين بالكفته نتاع العجل، على بركة الله. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. غادي نحلو هاد الفخاد. بسم الله. نتبعو الحلة من العظم. الدجاج الجلدة هذه عندكم تقبوها، تبعو غير الحلة من العظم هكا. وماذا بيكم يكون الفخذ شوية كبير باش يجيكم مزيان في التعمار، كيجيو مزيانين. انا حليت الاخرين، غير بغيت نحل معاكم هذا، خليته باش ملي كنوصلوا لهذا العصب هذا اللي من التحت نقطعوه هكا باش ما كيجيوش ديك العصب قاصحين. وكنتمشاو مع العظم، mais با ما كيقبطلكش 10 دقائق دغيا كيتحل، كيتحيد منه العظم، ماشي يعني راه صعيب ولا ساهل، يكون غير الموس ماضي. ديك الجلدة عندكم تقبوها لقاش هي اللي كتجمع ال rôti. ديال وكاين اللي كيديرها بالكتف ديال الخروف، ولا دوك انا نديرها معكم بالدجاج. وان شاء الله غادي ندير معكم ان شاء الله بزاف حوايج باذن الله. وكنقول لكم عواشركم مبروكه من هذا المنبر، دخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة، وباش كتمناو بالفرحه والصحيحه هي l'essentiel. ها انتم هي كيتحيد هاد العظمات. طبعا ما كنرميوهمش، ديروا بيهم شربه ولا حاجة، ولا تشيشه الشعير، ولا كنشرحوا هاد الفخذ هكا بالموس. كما هكا الجلدة ما كتقاش طبعا، باش ملي كتجمع كتلقاي ما تجمعي هكا. طبعا انا غير وريتكم هذه، ها هما حليتهم هكا هكا. كما هكا كتفلحوهم، ها كتبقى الجلدة صحيحه ما كتقيسوهاش. وغادي نشرملو هاد الفخاض، وغادي نعاد نقول لكم عاد كيفاش غنشرمل الكفتة. وهذه هي الكفتة ديالنا هكايا، كندير فيها الزيتون مقطع، القزبر والمعدنوس، كندير معلقه صغيرة نتاع القرفه، كندير معلقه صغيرة نتاع البزار، كندير معلقه كبيرة نتاع هريسه، كندير شوية ديال الزعتره وشوية ملح. وهذا مكان راني درتهم بحال هكايا. دوك غادي نولي نلويهم. دابا غنعمر الدجاج، الفخاد نتاع الدجاج. سمحوا لي كوزينه صغيرة. هادو طبعا هادو نتاع الدجاج هاني درت لهم الثومه، ال rôti كيبغي الثومه. الثومه وشوية هريسه، شوية ملح باش كيجيو بنان. وغادي نبدا على بركة الله، غادي نبدا نعمرهم. هذا الفرماج طبعا راه معروف. نغطي هذا الفرماج بهذا، ندهنو بهذا الكفتة هكا طبعا، ونبدا نلوي. وتزيروا ايديكم. وهادشي راه رمضان ان شاء الله على الابواب، يدخلوا علينا وعليكم بالسلامة ان شاء الله وبراحه البال، يبعد علينا ويبعد عليكم شر الخلق. هاد الشهيوات كيحتاجوا رمضان. تبارك الله راه خيركم في داركم، غير كنبغيو نشاركو مع الحباب والاصدقاء. هادشي ما كان. والمبتدئات طبعا ما تبارك الله راه كلشي داك تيعرف وكلشي. رمضان ديال الشهيوات، الله يدخلوا علينا وعليكم بالسلامة وراحة البال. من الاحسن يكونوا الفخاد كبار باش كتلويوهم كيجيو مزيانين كيقبطوا. نتوما مالين الخير. وهادو الفخاد الدجاج معاها كداروا في الفور كيجيو بنان، شي حاجة ديال الدار احسن من ماشي بحال الزنقة، كتعرفي اشنو مطيبه وشنو دايرة، حاجة نقية ماشي هي الحاجة نتاع الجزار. انا بعدا كنفضل حاجة الدار احسن من الزنقة، تعرفيش كتاكلي. ايوا المهم انا غادي هكا كنعمرهم، منين غنربطهم نوريهم لكم. وهكا كان هكا حزمتهم، هكا كيجيو. هذا هو الروتين تاعنا، كنربطو. واللي ما بغاش يربطو جاتو صعيبة يدير les cure-dents، يجمعهم غير ب les cure-dents، ونديرهم في ال four ونرجع معاكم. ودرت هذوك الطريفات الزبده، دهنت هذه بالزبده ودرت هاد الطريفات ونطيبهم في ال four. كي يطيبوا نرجع معاكم باذن الله. هذا هو ال rôti ديالنا، هكا هكا كيحمروه، هكا كيجي محمر ما شاء الله. ونقسم معاكم وحده ونوريكم. وهذا هو ال rôti ديالنا، هكا كيجي محمر. نتمنىكم تجربوه. تبارك الله عليكم، شكرا على المشاهدة.